يا جماعة الربع، يا جماعة الربع، بسرعة. هذه خطوة الترشيح. كل موظف يحط الصاحب قدام المرشح حقه. هيا تفضلوا. تفضل. خذ انت كمان. القرار الحين بيديكم. كل واحد يختار المرشح حقه بكل قرماطكية حرية. مالت عليكم وعلى ديمقراطيتكم. ماشي، وش اخبار مخيمك الانتخابي؟ انا موفق والله مثل ما تشوف، ما بقى منهن ولا برطول. اكيد مثقل عليهم في العشاء، ولا تلقاهم مسدحين كانهم باص حجاج منقلب. والله يا موفق ما ادري، ما اقول لك، لكن بعد العشاء كل واحد لحس يده وطلع منبر. وانا بصراحه ما ادري انا انجح بانتخابات ولا ما انجح. تنجح يا معشي، انا مضبط كل الامور. شلون يعني؟ تزوير؟ في تزوير، الله يهديك. اي تزوير؟ ما في تزوير. انا رجال ديمقراطي واؤمن باختيار الشعب. يعني بعض الامور الفنيه اللي ما تخبرها انت. شوف الفنجان، شوف ايش مكتوب فيه، معشي شيوعي. ياوه معشي ياوه قلع. أيها الأخوة الأعزاء، الحقيقة أحب أشكر الناخبين والمرشحين، وفي هذا اليوم الذي يمثل الديمقراطية واختيار الشعب بكامل إرادته وحريته، ويسعدني الحقيقة أني أعلن عن المرشح الذي سيتولى نائبي وستولى مهام جسام الحقيقة، وستكون له صلاحيات كبرى في تطوير الشركة وفي وصولها إلى القمة بين الشركات العالمية، شركاتنا شابك تعرفون. إن شاء الله سأعلن بعد ثواني عن اسم المرشح المنتخب. المرشح المنتخب هو معشي شيوعي. اهلا الف مبروك. لا ما في داعي خلينا بعد توقي الصلاحيات. الحقيقه يا اخوان، انا عارف فرحه النصر والفوز، يعني خلك متواضع. في كلمه ممكن تقولها للاخوان يا اخ معشي؟ والله بصراحه يا استاذ موفق، يعني أم عبارات كلهم ضاعن مني، لكن خانني يا نعم. لكن عشاء ارقص. تفضل يا زوربا، تفضل. 3 2 1